وفين الناس اللي عندهم اهداف متعلقة بالنقطة اللي غادي يجيبو في الباك، سمعني دابا مزيان، من 6 سنين حتى ل 18 عام وانت كتقرا على ود هاد اللحظة هادي اللي هي الباك، امتحان هدفك متعلق به، الاهداف ديال حياتك كاملين اللي جايين متعلقين به. اي تمرين، اي درس، اي صفحة قريتيها تقدر تكون سبابك انك دوز وتجيب le seuil ديال les écoles libres. سنين وسنين وانت كتفيق كل صباح وتمشي للمدرسة تقرا بالسوايع على ود هاد اللحظة هادي، ماشي باش جيت لدابا وطلعتي. موتيفيو بعضياتكم. اما الناس اللي ما عندهمش اهداف متعلقه بالباك وتيشوفوا ان قرايتهم ما عندهم ما يديروا بها وبانهم تيدخلوا الصرف من domaine واحد اخرين، نتوما نقول لكم نفس الهضره. الباك شي حاجة اللي standard، شي حاجة اللي fondamentale، ما تقدرش تفرط فيها. يعني انت تقاتل على الباك ديالك، جيب 12، 13، 14، دبر راسك، تقاتل على الباك ديالك، جيب لي اخويا ديك الوريقه وسير عيش، سير لتايلاند، موت انت، ماشي شغلي انا فيك. المهم الباك، جيب الباك ديالك. انت كتعلم شي domaine دابا، كدير شي حاجه، هذاك الشيء ما عندوش deadline، تقدر ديرو في اي وقيته. اما دابا عندك deadline اللي هي الباك، اللي هي شهر 6، ما تقدرش تفرط في هذا ال plan. تقاتل على الباك ديالك. بارطاجيو ال reel مع بعضياتكم باش كلشي يستافد وكلشي ينوض، راه ما فيها والو لا موتيفيتي صاحبي. تحياتي وتهلا في راسك.